السلام البنات. اليوم جبت لكم وصفة جديدة نتاع الصوعان، يعني الكحة. هنا دا الدهان العربي المعيز، وهنا مغرفة تاع سكر ومغرفة صغيرة تاع كمون. نحطو هنا السكر ونحطو الكمون يعني قطع، ونديرو مغرفة دهان جانبلي عفوا، وهنا نخلطوه مليح. الدهان راه جاني نخلط مليح هذا، ويديرو الدراري صغار وحتى الكبار. كان يديرو الدخان ينفعهم نظف الرئتين. الصغار بلا ما ندوم السبيطار نديرهم في الدار. درت مغارف صباح مغرف، وقت الغداء مغرف، العشية مغرف. نخلطو مليح. هذه هي خلطت السكر من الدهان من الكمون. وكي يكون عنده البيبي 5 شهور 6 شهور تزلمو بصباحها كيما هاك تلحسو يروح منه كاع السعال والكحة هاد. اما عندهم عامين كيما هاك. اما الرجال اللي كان يديروا الدخان يعودوا يكحوا يهزوا مغرف كيف هذه معمره. هذا ينفع بالتجربه، جرباته انا شخصيا. ها هي بنتي صغيره نديها للصبيطه والدواء ما نفعهاش، قلت لها هذا نفعها. وشكرا ودعموني خواتاتي، ونجيب لكم دواء اخر. نشوف الفيديو ان شاء الله، فيديو اخر نحل